مش عايزه بس اضايق حضرتك، احنا داخلين برضو على مستشفى الفيومي، هتسمح لي برضو نستكمل الحوار ولا؟ لا اتفضلي طبعا. طب بيقال ان المستشفى الفيومي حضرتك اغلقت مركز اولا مستشفى الفيومي انا لا امتلك فيها سهم اولا، يعني دي بيملكها الدكتور سيد اخويا واخرين معاه. ماشي. بيقال ان حضرتك عطلت مركز ما انا بقول لك لا والمستشفى او مركز الاسعاف عطلته زي ما هو يعني عطلته علشان يتسع المجال اكتر لمستشفى الفيومي، وعطلت كمان ليه هو مركز الاسعاف اسماعيلي بس مركز الاسعاف ده اما عطله هيفيد المستشفى في ايه؟ الناس مش هتروح هناك وهتيجي على المستشفى، يعني حضرتك كده بتروج لمستشفى الفيوم. كمان الاجهزه اللي موجوده في مركز طوخ ما بتتطورش، وحضرتك وقفتها وعطلتها علشان برضه مستشفى الفيوم تشتغل. انا بقول لحضرتك اللي بيقولوه يعني سلسله الافتراءات. طبعا اجهزه مستشفى طوخ المركزي انا اللي طورتها وجبت لها اعتمادات تطوير ملايين الجنيهات، وجبنا لهم احسن اجهزه في الدنيا اتحطت في مستشفى طوخ، وزيها زي بقيه المستشفيات الحكوميه. مشكله المستشفيات الحكوميه ان اداره المستشفى الحكوميه مش اداره كفر. ايوه فعلا. هي دي مشكله منظومه الصحه في مصر. جميع المستشفيات الحكوميه فيها اجهزه ما بتستخدمش، مش فاهم امكانيات. لكن لم يحدث اطلاقا ان انا احط لك اجهزه، لم يحدث اطلاقا. الكلام ده كلام في منتهى العبط. وبعدين طب ما القاهره مليانه مستشفيات خاصه ومستشفيات حكوميه، والمستشفيات الخاصه ما بتلاقيش فيها سرير. بصي، جوده الخدمه هي الاساس. المواطن مش عبيط، اذا لقى الخدمه في المستشفى الفيومي جيده هيروح ويروح يدفع فلوس. لقاها مش جيده مش رايح. به. وعلى فكره المنافسه في العالم كله هي سبيل الاصلاح. الناس مش فاهمه. هو انت لو جبت مستشفى حكومي بس ومنعت المستشفيات الخاصه، لو فرضنا ان منظومه الصحه هتبقى مستشفيات حكوميه ونمنع، طب المنافسه هتروح فين؟ راحت المنافسه، هينخفض الخدمه. هو ده اللي موجود بقى كان عاجبني. لكن وبعدين المطلوب بقى من الدكاتره اللي موجودين في المستشفى المركزي يغيروا شويه، ما يقدموا اداء احسن. ايه المشكله في هذا؟ ما هو ده معاه بكالوريوس طب وده معاه دكتوراه وده معاه دكتوراه. طب انت ما بتشتغلش ليه؟ هنا مش عايز تشتغل ليه؟ وهنا بتشتغل ليه؟ طب حضرتك عارفه ليه؟ لانه لو ما اشتغلش في المستشفى القطاع الخاص مش هياخد المرتب بتاعه او المبلغ بتاعه. في الحكومه بياخد المبلغ بتاعه مرتبه سواء اشتغل او ما اشتغلش. يعني حضرتك كطبيب رايك ايه؟ يعني تفتكر ايه السبب في منظومه الصحه في مصر كلها فاشله؟ ايه السبب؟ لان لازم ما اعملش
حاجات كتير اوحد زي بره. هو انا بروح باريس، وبروح على فكره الامريكان هوسبيتال في باريس، بروح كتير. يعني انا كنت لسه فيها من 6 اشهر رايح زياره، مش رايح مريض يعني. المنظومه هناك موحده. بمعنى ايه؟ التامين الصحي بيغطي الناس كلها، والوزير بيتعامل زي الغفير في المستشفى. هو بني ادم يخش المستشفى، ما فيش حاجه اسمها وزير وغفير. في حاجه اسمها مريض عنده القلب وده عنده القلب، الاثنين زي بعض، الاثنين ياخدوا نفس العلاج وعلى نفس السرير. اجي بقى في وانا باخد في التامين الصحي، اخد من ده اكتر واخد من ده اقل، او اخد من ده وما اخدش من ده اللي مش قادر. لكن في الخدمه الكل زي بعض. هنا بقى رابطين الخدمه باللي بيدفع. ادفع اكتر اخد خدمه اكتر، ادفع اقل اخد خدمه اقل. الكلام ده غلط، لان لازم نظام التامين الصحي يشمل كل المواطنين، وكل واحد بيتاخد منه جزء من دخله لصالح الصحه، وفي النهايه الخدمه تقدم متساويه لكل المواطنين. دي المنظومه الصحيه الصحيحه، مش مطبقه في مصر. ونرجو، وده من ضمن على فكره برنامجي، ان احنا اصلاح المنظومه الصحيه، لانها تصبح، وعلى فكره مش صعبه، اما نبقى زينا زي الدول دي مش صعبه، لكن هي فكره ان احنا نغير التشريع، نغير القانون، نخضع كل المواطنين للتامين الصحي. ما يبقاش فيه ناس، في نظام للطلاب، وفي نظام للموظفين، وفي اللي مش مشتركين، وفي اللي بيتعالجوا على نفقه الدوله ويتذلوا عبال ما يطلع القرار. قصص. طب الكلام ده غير ايه حضرتك ممكن تقدمه لمركز طوخ لما تتولى المسؤوليه؟ ايه حضرتك ممكن انا تقدمه بقول بالنسبة لحضرتك مش للمنظومة مركز طوخ، انا بتكلم منظومه الصحه. لا، يجب اصلاحها على المستوى القومي. لا يعني اصلاحها على المستوى المحلي عبث. ما هو الناس بتفكر ايه؟ ان انا ايه؟ منتظر من عضو عضو الشعب يروح يجيب مكانتين غسيل كلوي. ما هي كده بقى، مكانتين غسيل كلوي وحضنتين وبتاع، دخلنا في عبث. ده عبث. لكن منظومه الصحه ككل محتاجه تتنكت وتتعمل طبقا للمعايير العالميه. ليه؟ عشان المواطن الغلبان ما يموتش. المواطن الغلبان في مصر بيموت. انا كل ليله الاقي واحد مكلمني: الحقني ابني في مستشفى مش عارف فين في بنها، وعايز اوديه مستشفى الاطفال عشان مش عارف مش لاقيه. موضوعات خلل، في خلل. فالنهارده لازم الخدمه، اولا الخدمه تتقدم في المستشفيات كافه زي بعض، الخاصه والاميري. والتامين الصحي يحاسب، ويحاسب الغفير زي الوزير، وبعدين ياخد منه ياخد من ده اكتر. يعني اما اخد اكتر، اخصم منه من راتبه او من دخله اكتر من الايه الغلبان. هي دي العداله الاجتماعيه، وهو ده التكافل الاجتماعي.